السلام عليكم الخوت، بخير. حنا اليوم جينا باش نديرو الفورما. عيطوا لينا شي ناس لقينا عندهم الرملة غليظة باش غدير، جابوا لنا السيمه، جابوا لنا كيفاش، وحنا غير البواجده مازال عاد كنبداو عاد في هذا الشيء، ما عندنا لا دوزان لا والو. مشيت تكري دوزان هذاك الشيء باش شديتي هاد ال bricole غتخسروا في الدوزان ما تدي والو. عندنا لقينا عند هاد الناس هاد الغربال ولكن اللي ما صالحش، ولكن طاحت الفكرة على واحد الصديق ديالي من داك الشيء رفيع، احسن غربال واروع غربال. خصك غير تفكر شوية راسك غادي يجي غربال هو هذا. فكرنا كرسي، هاتو باش تعرفوها غير باش خصو غير يفكر شوية الدماغ ديالو غادي يلقى الحل. ها الحجرة الخوت اللي كيبقاو الحجر، حيت حنا ما بغيناش الحجر. يا غتمشي تقول للناس جيبوا كاميو ديال الرملة، ما يمكنش. حنا غادي ما نفكروا فيها. ها المهم هادي غادي تصلح لينا الفورمة. فكرة فكرة فكرة. وكنتمنى اي واحد شافني يبارطاجي الخوت لجميع المعلميه ولا اللي بداو في هاد ال domaine، باش الا ما عندوش الغربال يجيب الكرسي يغرب الرملة بلا ما يمشي يكري يخسر فلوسه. والتحيه لكم. قطع.